الطاجين ديال ترغه كيتصاوب في الشمال في واد لاو، كتجي فيه الماكلة ناضيه يا سلام. ها التومه، جوج فصوصه مهروسين، ها القزبر المعدنوس، ها البصله، التحميره او البابريكا، هي الابزار والسكينجبير. عندي اصلا مخلطين بجوج قرعه وحده، الابزار والسكينجبير تا هما ما نساوهمش. ولكن السر اللي غادي تقول لكم الدور هو هذا، هاد عطريه الطاكوس هادي كتطلع داكشي اللي بزاف. ها المقدار، واحد المعلقة صغيرة، الملح، وما ادراك ما الملح، هو الطياب. الزيت كنديرو الرومية، وحتى البلدية ما نساوش واحد المعلقة، هذه هي اللي كتزيد السر عاوتاني ديال اللذة. شوية ديال الزعتر محكوك كنحكوه بيدينا بالكف ديال يديك وصافي، كتحكو مزيان بحال اللي ديروه في البيتزا. الريحة ما لقيت كي ندير نخرج لكم الريحة، مع راكم عارفين التومه والريحه ديال الطين ديال التراب نتاع الطاجين ديال ترغه، خاص في الشمال كيصاوبوه، وما راكم عارفين العطريه الطاكوس وكل شيء. الزعتر كيزيد يزعتر حتى هو. واهم شيء هو النار مهيله، ديك الساعة كتبقى تزيد الطروفه ديال la dinde يكونوا مقطعين رقاقين بزاف. ما دير له لا ما لا سيدي زكري، خلي راسو يطلق الماء ديالو، اصلا خصو يكون تقطر بعدا باش كيطلق شي نسبه قليله ديال الماء. الدرجة ديال العافية هانتوما قليله بزاف باش كيطيب على خاطر خواطرو، خليه كيطيب على خاطرو كيتشحر وبالصحه والراحة. كيبقى كما قلت لكم كيطيب على نار مهيله حتى كيطلق الماء ديالو، ها هو وهو كيبان لك طايب، حتى كيبان لك طايب مزيان، يلا عاد يمكن لك تجهد البوطه داك الساعة باش كيتشحر مزيان. اما الا جهدتي من الاول صافي ضربتي كلشي في ال zéro. النتيجة النهائية الاخوان الاعزاء، ولا ما كانش كيبقبق هكا الزيت غير دوه يهدى عليه، لقيتي الماء مازال كيفشفش يحيد. كيف قلت لكم السر المهم والاهم هو طيب على نار مهيله، ما تزربش على راسك، اللي زربو ماتو غير بشوية كيطلع داكشي معلك كيلصق.